السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في قناة أصالة في الإتقان مع سارة في الإبداع. وإلا كنتوا أول مرة تشوفوا القناة، ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل حاجة جديدة إن شاء الله. وما تنساونيش أيضا من اللايكات ديالكم والدعوات ديالكم والتعليق ديالكم وال partage مع الأهل والأحباب. اليوم على بركة الله غادي نخدم معكم، مازال يعني متبعين في الطرز التونسي. اليوم غادي نخدم معكم اشكال اخرى ان شاء الله على بركة الله. كنا تدربنا على هاد السميطه هذه كيفاش كنخدموها، تدربنا على هاد المثلثات شويه، دربنا على هاد المكعب اولا المربع كيفاش كنخدمو. دابا غادي ندربوا على زيكزاك ان شاء الله على بركة الله. غادي نجيو لهنايا باش ما نضيعوش الثوب والكانفا بزاف. غادي نجي لهنايا على الطرف كما كنت درت هنايا، لاحظوا معايا، هانتوما دائما كما قلت لكم كنجيو للوسط ديال الخيوط الكانفا، ما كنخدموش يعني نديروش غرزه في الخيط الكانفا، كنجيو للوسط بين الخيط والخيط. هانتوما كندخل الابره ديالي بهذه الطريقة هذه. هنا درت هذا اللون هذا، لاحظوا معايا غادي نحسب 7 ديال المربعات. كنحسبوا المربعات الصغار والكبار. عندنا واحد هو اللي درت دخلت منه الخيط، هانتوما 1 2 3 4 5 6 7. انا درت هنا 7 ديال المربعات. لاحظوا معايا الطريقة كما كنثبتوا الخيط في الرانده، كنثبتوه من هاد السريفه هادي او الخرصه. هانتوما كنولي لاحظوا معايا كنردو من هنايا. هانتوما لاحظوا معايا شنو غادي ندير هنايا. يعني حسبت 7 ديال المربعات. لاحظوا غادي نجي لهنا لتحت في نفس الخط، في نفس الخط ديال هاد الغرزه هذه. هانتوما يعني في نفس الصف غادي نجي لهنا المربع الاول، كنحسب الاول الثاني الثالث، كنخدم في الثالث. هانتوما المربع الثالث كنطلع في 3 المربعات كما كنا كنديروا في هنايا، عفوا ماشي هنايا، يعني في القميص اللي كنت خدمت معاكم. لاحظوا معايا طلعت ب3 المربعات. 1، هانتوما كنتمنى يكون باين ليكم. هانتوما 1 2 3، هما عندي طلعت ب3 ديال المربعات وخرجت الخيط. دابا غادي نطلع من هنا ب7 كما درت هنايا. 1، كنتمنى تركزوا معايا مزيان. 1 2 3 4 5 6 7. هنا كندخل الابره ديالي، ضروري ركزوا على هاد النقطة هذه. لاحظوا معايا كنجي عاوتاني هنا في هاد الخط هذا، في هاد الصف هذا عاوتاني ديال هاد الخيط هذا. هانتوما هنا المربع اللي حداها هو كنطلع 3، 1 2 3 وكنخرج الابره ديالي. هانتوما طريقه سهلة، لاحظوا معايا. هانتوما 1 2 3 4 5 6 7. دائما كنخدموا ب7 الغراز. هانتوما لاحظوا معايا كنجي عاوتاني لهنا للصف ديال هذا الخيط هذا اللي هو هذا. هانتوما يعني المربع اللي حداه هذا، اللي حدا هذا الخيط هذا، كنجي هنا كنحسب 1 2 3، كنطلع عاوتاني ب3 المربعات. الطريقة راها ساهله وغير بشوية عليكم وركزوا غادي تتفهموا ان شاء الله. 1 2 3 4 5 6 7. هنا يدي راه ما كتهربش ليا على التصوير بزاف، حيت يمكن ملي كنكون مركبة بنتي بعض المرات كنكون مركبة بنتي كتبرزطني البنات، داكشي علاش يعني ما كيصلحش ليا. راكم عارفين التركاب ديال الوليدات الصغار، يعني راه ما كنخدمو حتى حاجة في خاطرنا، يعني ضروري كيخصني نركبها. يمكن داكشي علاش ما كيصلحش ليا، كتبقى تهرب ليا يدي على التصوير بزاف على الكاميرا. هانتوما كنجي عاوتاني لهنا نفس المربع اللي حداها هو 1 2 3، كنطلعوا ب3 المربعات وكنخرج الابره ديالي. عاوتاني كنحسب 7 ديال المربعات وكنخدم غرزه. 1 2. دائما كنبداو من هذا اللي كنخرج منه الخيط. 1 2 3 4 5 6 7. كندخل من هنا الابره ديالي. ها نتوما كنجي عاوتاني المربع هنا اللي حدا هذا الخيط، كنحسب 3 المربعات كنطلع بهم. 1 2. هنا كنخدم كنخرج الخيط ديالي، كنحسب عاوتاني 7. 1 2 3 4 5 6، ها 7. هانتوما لاحظوا معايا دابا شنو غندير باش ندير زيكزاك. نرجع هكا يعني يكون عندي بحال هذا الخط هذا. لاحظوا معايا هنا غادي تسهل عليا الخدمة. لاحظوا غادي نجي لهنايا، يعني المربع هنايا نفس الخط هنا ديال هذا الخيط هذا، يعني غادي دابا نولي نقص في المثلث ديالي. غادي نهبط هكا، غادي نجي لهنا لهذا الخيط هذا، لهذا المربع هذا. هانتوما اللي كيكونوا عندي حتى هنايا 3. 1 2 3، بحال غنهبط ب3 كما كنت كندير هنايا. هانتوما غنولي عاوتاني نحسب 7. 1 من هنايا، 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما فين جاني، يعني مع هذا الخيط هذا هنا. هانتوما هنايا يعني بلا ما تحسبوا غتشوفوا كل خيط تخدموا ونفصلوا خيط. هانتوما بحال هذا، ها هو فين جا. لاحظوا معايا جا هنايا هنا. هانتوما كنهبط كنجي حدا هذا المربع هذا، الخيط هذا هنايا، هذا المربع هذا. 1 2 3. هانتوما يعني ساهله. ها هو جاني هنايا في الخط ديال هذا الخيط هذا. هانتوما عاوتاني كنهبط ب7 المربعات. لاحظوا معايا فين غادي تجيني، غادي تجيني اونفاصل هذا، ها هو هذا الخيط هذا. يعني كنقص دابا كنهبط 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما الطريقة هنا ساهله. لاحظوا معايا عاوتاني كنجي عاوتاني لهنايا لهذا الخيط هذا، كنهبط 3. 1 2 3. هانتوما بغيتو ديروا هاد الطريقة، بغيتو تبقاو غير تشوفوا الخيط هذا تخدموا ونفصلوا. هانتوما دابا غادي نهبط ب7. 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما طريقه سهلة بزاف. هانتوما كنجي عاوتاني لهنا الفوق الخيط اللي حداه لهذا المربع هذا، المربع اللي حداه هذا الخيط هذا عفوا، كنجي لهذا المربع اللي حداه. 1 2 3. هانتوما كنهبطوا 7. 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما طريقه ساهله. هانتوما كنجي عاوتاني لهذا الخيط هذا، لهذا المربع اللي حداه. 1 2 3. كنهبطوا ب3 عاد كنخرجوا الابره ديالنا. هانتوما دابا المربع عفوا الخيط الاخر غادي يجيني في هاد السميطه هذه. هانتوما هنا لاحظوا معايا نحسب 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما جاني في نفس الخط في نفس الصف. هانتوما جاني في نفس السميطه. هنا نفس الشيء غادي نديرو، غادي نهبط، غادي الاخر نهبط ب3 هنايا. 1 كنبدا من هذا المربع اللي حدا هذا الخيط. 1 2 3. هانتوما طريقه سهلة. وكنحسب عاوتاني 7. 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما كنخدم عاوتاني كنجي هنايا المربع اللي حداه هذا الخيط هذا، هانتوما كنجي حداه. 1 2 3. المربع الثالث كنخرج منه ليبره وكنهبط عاوتاني كنطلع عفوا ب7 ديال المربعات. 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما كنجي عاوتاني هنايا 1 2 3. هانتوما كنخرج الخيط ديالي وكنطلع عاوتاني لهنا ب7 المربعات. 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما كنجي لهنايا لهذا الخيط هذا، المربع اللي حداها هو، وكنحسب عاوتاني 3 ديال المربعات، 1 2 3. كنخرج الخيط ديالي. هانتوما كنطلع عاوتاني ب7، 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما طريقه سهلة. كنجي عاوتاني لهنايا المربع اللي حدا هذا الخيط هذا الاخر هذا، كنجي لهذا المربع حداه 1 2 3، كنحسب 3 د المربعات وكنخرج الابره ديالي. هانتوما عاوتاني كنحسب من هنا 1 2 3 4 5 6 7. ما تزقلوش شي مربع، الا غلطتوا في الحساب راه ما غاديش يجيكم الزجزاج هو هذاك، يعني الطرز التونسي كامل ما غاديش يجي زوين. هانتوما هنا دابا لاحظوا معايا ساليت، يعني وصلت لنفس الخط هنايا، غادي نولي نرجع كنقص كنهبط. دابا لاحظوا شنو غادي نديرو، كما كنت كندير هنا نفس الطريقة اللي غادي ندير هنايا. كنبدا من هنايا من هذا المربع اللي حدا هذا الخيط، 1 2 3، كنحسب 3 وكنخرج الابره ديالي، وكنولي نحسب المربعات 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما عندي 7 المربعات. يعني هنايا كل خيط كديروه en face الخيط ديالو من هاد الجهة. هانتوما خرجتو من هنايا en face لهاد الخيط هذا، ومن هنايا دخلتو من هنايا en face من هنايا عاوتاني. كنجي عاوتاني لهنا نفس الصف. هانتوما من هنا كنهبط 3، 1 2 3. هانتوما 3 الخيوط. دابا كنهبط ب7 ديال 3 د المربعات. دابا كنهبط ب7، 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما كنجي عاوتاني لهنايا. هانتوما المربع اللي حدا هذا الخيط هذا هنا، 1 2 3، كنهبطوا ب3 د المربعات. دابا كنحسبوا 7، 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما كنحسبوا 7 وكندخلوا الابره ديالنا. هانتوما كنرجعوا لهنايا الفوق المربع اللي حدا هذا الخيط منين خرجناه في الاول من هنا، ها هو هنايا كنحسبوا 3، الاول المربع الاول، الثاني والثالث. غير بشوية عليكم البنات وقبلوا عليا. هانتوما انا دابا كنحسب 7، 1 2 3 4 5 6 7. انا الصراحة كنعلم البنات بزاف، ماشي زعما غير هنا في يوتيوب، ولكن دابا مع التصوير كنرتبك الصراحة ما نكذبش عليكم. هانتوما كنجي لهنايا عاوتاني للفوق المربع هنا، 1 2 3، كنخرج الابره ديالي. هانتوما وكنهبط 7 المربعات اللي غادي يجيوني هنا في الصف ديال هذا منين بديت من هنايا. هانتوما في نفس الصف، 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما لاحظوا معايا. كنجي عاوتاني دابا غادي نولي نهبط لهاد الجهة، يعني نطلع هكا بالمثلث ديالي كما درت من هنايا. لاحظوا معايا شنو غادي ندير. غادي نجي لهنايا المربع اللي حدا الخيط الاخر عندي هنايا. هانتوما هنا من هنا كنبدا 1 2 3، كنحسب 3 د المربعات وكنخرج الخيط ديالي وكنطلع ب7 د المربعات. عاود كنبدا دائما كنبدا من البلاصة ملي نخرج ولا ملي دخلت الخيط، 1 2 3 4 5 6 7. صافي هذه هي الطريقة باش نبقى غاده. هانتوما كنجي لهنايا حدا عاوتاني هذا الخيط المربع الاول، 1 2 3. هانتوما عاوتاني كنبقى غاده بهذه الطريقة، 1 2 3 4 5 6 7. هانتوما البنات هذا هو الشكل ديال الزيكزاك ديالنا. هذه هي الطريقة. المهم كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والدعوات ديالكم وال partage مع الاهل والاحباب باش تعمل فائدة للجميع. والسلام عليكم. الفيديو مقبل ان شاء الله.